السلام عليكم الشباب، بخير، كلشي مزيان. بغيت ندير لكم واحد الدرس على مثلا انكم كيفاش تخرجوا العبار ديال الدجاج بالنسبة اللي عندهم la quantité. مثلا اللي عنده la quantité وبغى يخرج العبار ديال الدجاج باش انه يطلب الدجاج قبل مثلا ما يصاوب الشرجم. ولكن الا ما عمرك خدمتي بهاد الطريقة وما عندكش ال débitage ديال داك ال profil باش انت خدام، خصك ضروري انك تصاوب الشرجم الاول وعاد تخدم عليه. دابا حنا في هاد الحالة غنديرو بحال الا ما عمر خدمنا، وهذا واحد ال profil معين، خدمنا الشرجم الاول وخدينا العبار ديال الدجاج ديالو. مثلا العلو 90 وعندنا في العرض 60. دابا الدجاجة فيها 90 على 60 هكاك. غنجيو نخرجو من هاد الحساب ديال الدجاج هذا والشرجم، غنخرجو ال débitage اللي غنخدمو عليه السراجم الاخرين بلا ما نحتاجو اننا نصاوبو الشرجم. واخا دابا عندنا الدجاج، غير باش الدجاج العبار ديالو 90 على 60، 90 علو 60 عرض، ياك؟ واخا عندنا العلو راه ساهل، غنديرو مترو و10 ناقص 90 كتعطينا 20. اذا صافي العلو راه لقيناه ساهل. نجيو للعرض. العرض غنهز 60 ديال الدجاجة، العبار الدجاجة 60 مضروبة في 2 ناقص مترو 50. 60 في 2 مترو 20 ناقص مترو 50 كتعطينا 30. صافي الحساب اللي بغيناه هو هذا. مثلا العلو كنقص 20، هذا هو الشرجم. في العلو كنقص 20، في العرض كنقص 30 مقسومة على 2. غادي نعاودو نتأكدو. عندي الشرجم فيه مترو 10 على مترو 50، مترو 10 ناقص 20 هي 90، مترو 50 ناقص 30 هي مترو 20 مقسومة على 2 هي 60. فهمتو الطريقة كيفاش دايرة؟ هذه دابا الطريقة باش أننا كنخرجو ال débitage ديال الدجاج من أي شرجم بغينا. ودابا عندي 90، عندي ها هو ال débitage 20 على 30 مقسومة على 2 في هاد ال profil دابا اللي حنا خدامين فيه، مثلا اللي هو X. ايوا بهاد الطريقة غتخرجو دابا بهاد ال débitage هذا. مثلا عندي شرجم آخر فيه متر مثلا على متر، غادي نهز داك متر د العلو ونقص منها 20 غتعطيني 80. عاود غنهز متر اخرى ديال العرض غنقص منها 30 هي 70 مقسومة على 2 هي 35 في الدجاجة. كنتمنى انكم فهمتوا، واللهم يسير، واللي ما فهمش شي حاجة يكتب لي في التعاليق، ومرحبا. اللهم يسير. سلام.